خليك معاي شوي. قد يكون أحد أفراد أسرتك مصاب بحساسية، يعني تشوفه من يتجرب يم حيوان عنده ضيق في التنفس أو احمرار فجأة يصيبه في العين. أنت تتساءل، هو يعاني من حساسية ولا في شيء يهيج له الحساسية؟ مثلا وجود الحيوانات في المنزل، هل من الشعر؟ هل من رذاذ بولها؟ سمعت بكلمة اسمها الربو؟ أكيد، بس ممكن ما تعرف أن الربو مثل اللي يصيب البشر يصيب أيضا الحيوانات، القطط والكلاب اللي عندك تربيهم في المنزل. شنو الربو؟ هل هذا الشيء خطير؟ شلون نقدر نتصرف مع حيواننا الأليف في المنزل اللي يعز علينا في ربو؟ أكيد أسئلة كثيرة راح تمر في بالك، والموضوع مهم جدا. أنت كمربي حيوان أليف لازم تركز معاي، ولازم تكون مربي مثقف واعي، تعرف هالحالات الأساسية اللي ممكن تصيب حيوانك الأليف. إذا أنت أول مرة تتابعني في هالقناة، أرجو منك أنك تشترك وأيضا تفعل جرس الإشعارات علشان يوصلك كل جديد، ولا تنسى اللايك. والحين راح أقول لك شنو هو الربو وشلون نتصرف مع حيواننا المسكين إذا هو مصاب بالربو. ما هو الربو؟ الربو هو التهاب مزمن يصيب الشعب الهوائية في الرئتين، تسبب حالة تنفسية متكررة على شكل نوبات تثيرها مهيجات الحساسية، مثل الغبار أو الحبوب اللقاح المتطاير من النباتات تدخل في المجرى التنفسي، أو الإجهاد الناتج عن النشاط والحركة. أعراض الإصابة بالربو: تنفس سريع في وقت الراحة، الخمول والتنفس الثقيل بعد أي نشاط، السعال والتنفس عن طريق الفم، صعوبة في التنفس مع وجود صوت الصفير. أبرز أعراض الإصابة بالربو عند القطط والكلاب: التنفس الشديد، تلقى حيوانك في وقت الراحة بدون قيام بأي نشاط مثل اللعب تشوفه يتنفس بسرعة. الخمول أو التنفس الثقيل، يعني حيوانك قام بأي نشاط مثل اللعب تلقاه بعد اللعب خامل وعنده تنفس ثقيل بسبب قلة الأكسجين في الدم، ويتنفس الحيوان عن طريق الفم بدال الأنف، وتسمع صوت الصفير بسبب صعوبة التنفس. الحين أنت عرفت الأعراض العامة، شلون أن حيوانك ممكن تميز مصاب بالربو، يمر بنوبة يسمونها نوبة الربو، شلون تعرف علشان ما تخسر هالحيوان، شلون تنقذه. أعراض نوبة الربو: وضعية أبو الهول وتمديد الرقبة إلى الأمام، تحول لون الشفتين واللثة إلى اللون الأزرق، صعوبة في التنفس مع الصوت الصفير، السعال المستمر بطريقة مشابهة لمحاولة التقيؤ. في أحد ممكن ما يعرف أبو الهول؟ تخيل معاي جلسة أبو الهول. الحيوان يجلس، سواء عندك قط أو كلب، يجلس جلسة شبيهة بأبو الهول مع تمديد الرقبة إلى الأمام لمحاولته للحصول على أكبر كمية من الهواء، الأكسجين. تحول الشفتين واللثة إلى اللون الأزرق لعدم وصول الأكسجين إلى الرئتين، والسعال بطريقة يبدو أن الحيوان يريد كأنه يتقيأ كرات الشعر، خاصة القطط. الحين عرفنا أعراض نوبة الربو اللي تصيب الحيوان، خلونا نعرف أسباب حدوث النوبة، وبعدين شلون نتجنب هذه النوبة اللي يمر فيها حيواننا المسكين. أسباب الربو: هل يوجد له عمر معين؟ فصيلة معينة؟ أسباب إصابة الحيوان بالربو لازم تعرف أنه ما في سبب معين، وأيضا ما يعتمد على شنو فصيلة الحيوان، كم عمره، شنو جنسه، ذكر أو نثيه. مسببات أزمة الربو:
الغبار وحبوب اللقاح وعث الغبار والعفن، دخان السجائر، تراب القطط، المواد الكيميائية ومواد التنظيف، الشموع ورذاذ الشعر ومعطرات الغرفة. لازم نعرف مهيجات الحساسية مثل الغبار، حبوب اللقاح من النباتات، العطور وتراب القطط، المواد الكيميائية، كلها هذه مهيجات للحساسية. احنا الأطباء البيطريين دائما نقول ان الأمراض اللي لا يمكن علاجها لحد الآن، يعني ما توصلوا لعلاج نهائي لها، اللي فقط علاجها عن طريق الأعراض او الطريق ان احنا نتفادى النوبات اللي يمرون فيها، مثل نوبات السكر، مثل نوبات الربو. شلون تكيف حيوانك نفسيا وجسديا؟ انت تعرف الحيوان يحب يلعب، ياكل، يشرب، ينام، يعني حيوان مسكين في مسؤوليتك. فشلون انت ترحم هالحيوان المسكين؟ يعني شلون تقدم له الرعاية الصحيحة، ما تخليه يتعب جسديا نفسيا يصارع الربو. صائح لمنع حدوث أزمة الربو: تجنب التدخين ورش العطور والبخاخات قرب الحيوان، وفر بيئة جيدة التهوية ونظيفة من الغبار، تجنب مسببات الإجهاد مثل التوتر، داوم على الفحوصات الدورية للحيوان. أنت إنسان واعي، قدر المستطاع تجنب مهيجات الحساسية علشان حيوانك ما يمر بنوبة الربو. تجنب التدخين واستخدم رمال القطط الغير معطر. تجنب قدر المستطاع تعرضها للغبار. ماذا تفعل عند إصابة الحيوان بنوبة الربو؟ اتصل بالعيادة البيطرية واحجز موعد. قلل من توتر الحيوان قدر الإمكان. ضعه في السيارة مع تهوية جيدة. خذ معك أي دواء يتعاطاه الحيوان في الفترة الحالية. الحين أنت صارت عندك فكرة عامة عن الربو، وعرفت شنو هي مهيجات الحساسية اللي ممكن تثير حيوانك الأليف ويصيبه نوبة الربو. فقدر المستطاع شنو عليك؟ انك تتجنبها. راح اقول لك شيئين الحين لازم تنتبه معاي. الشيء الاول انه مهم جدا انك تواظب لحيوانك الأليف الفحوصات الدورية عند الطبيب البيطري، يعطيها تطعيماتها اللازمة ومضاد للديدان، وعمل فحص عام دائما لحيوانك الأليف. هالشيء راح يخليك ان انت يبعد عنك القلق والتوتر بسبب حيوانك المسكين، وايضا هو راح يحس نفس الشعور. واهم شيء تطمئن انه هو راح يتمتع بصحة جيدة. الشيء الثاني كثير مهم، يجب ان تتأكد ان الطبيب اللي راح يشخص حالة الربو لازم يكون طبيب متمرس، لأن في أعراض جدا مشابهة للربو مثل الكورونا أو الديدان القلبية. مهم جدا، الربو غير معدي، لا ينتقل بين الحيوانات، لا ينتقل من الحيوان للإنسان والعكس صحيح. تخيل عندك هالحيوان المسكين مصاب بالربو وانت ترعاه وخايف عليه، يكون سبب دخولك إلى الجنة.